مواطن سوري راح على النفوس ليطالع هوية، عندما عبوا كل البيانات وصلوا للخانة وحطوا الخانة، وصلوا للمهنة، قال له للموظف حط لي عرصة. قال له الموظف كيف بدي أحط لك عرصة؟ قال له أخي بدك تحط لي عرصة، ما في حرية، حط لي عرصة. رجع الموظف حاول معه كتير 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 مشان يغير له رأيه، ما غير رأيه، قال له بدي تحط لي عرصة. قام الموظف راح لعند المسؤول وصح له، قال له هذا المواطن بده يعني يحط له مهنة عرصة، ومهنة عرصة ما بتنحط عنا. قام المدير صفن صفن صفن، قال له حط لي مكوع. رجع الموظف قال له شو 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 الفرق بين المكوع والعرصة؟ قال له المدير لأنه ما بيكوع غير العرصة.